وبغداد وشامهما، فالناصرية ما إن مثلها بلد. بر وبحر وموج للعيون، مسارح بان عنها الهم والنكد. هي كلمات تغنى بها الشعراء حين حطت أرجله بجاية. كيف لا، والمدينة كانت محجا لطلبة العلم والعلماء، فمن ليوناردو فيبوناتشي الإيطالي عالم الرياضيات إلى ابن خلدون عالم الاجتماع، عاصمة الحماديين ومختلف الحضارات. موقعها الاستراتيجي جعلها محل أطماع الدول الاستعمارية، فتعاقب عليها الرومان، الإغريق والإسبان والويندان، وآخرهم الاستعمار الفرنسي الذي لقبها هذا الأخير ببوجي وتعني الشمعة. لا يمكن الحديث عن بجاية دون ذكر يم كورايا، تلك المرأة الصالحة التي ترقد على سفح الجبل تحرس المدينة في شموخ وكبرياء. ولا يمكن زيارة بجاية دون المرور على هذا البيت الأسطوري الذي جمع ذات يوم من سنة 1956 ستة من قادة الثورة لرسم خارطة طريق تنظيم الثورة بعد عامين من انطلاقها. رياضة كرة القدم هنا بمدينة بجاية تعتبر متنفس الجميع، وتعتبر شبيبة بجاية من أعرق النوادي بالمنطقة، والتي تاريخ تأسيس هذا النادي إلى 1936، لكن التتويجات تظل ضئيلة في خزائن هذا النادي. ففي عام 2008 حقق كأس الجمهورية. وإلى جانب نادي شبيبة بجاية هناك نادي مولودية بجاية، أو كما يلقب بسرطان البحر، تأسس عام 1954. وفي الآونة الأخيرة أصبح من أبرز الأندية في منطقة القبائل. تاريخ وآفاق يسترجعها اليوم من عايش الموب في السنوات الماضية. سيتان كلوب الناس عاشقوا فيه باسكو تان كلوب تاع الزوالي. سي بور سا الناس يحبوا الفريق هذايا، وما يخفاكش الستينات، انا نقول الستينات ثاني لي زاني 60 باسكو اللاعبين القدامى هادو سي ما كانش في الوقت هذاك نجيبوا جوار الجي ولا مصطيف ولا مقصينه ولا سي دي جوار لوكا، سي دي جوار مربين انا في بجايه. سي بور سا عندهم الحماس هذاك، عندهم التغنانت هذيك في الفريق. نادي مولودية بجاية الذي رأى نور الاحتراف سنة 2012 في موسم تاريخي كان الأول له في مساره، وفي ظرف سنوات قليلة بات يزاحم كبار الكرة الجزائرية. كيف لا، وهو الذي تمكن في ظرف وجيز من إحراز كأس الجزائر سنة 2015 ونال شرف
المنتصفة ذات الموسم بقيادة المدرب عبد القادر عمراني، الذي مكن الموب من دخول التاريخ وضمان مشاركة القارية في رابطة أبطال إفريقيا التي تعد الأولى من نوعها، وتمكنوا من الإطاحة بأقوى الفرق الإفريقية على غرار أشانتي جولد الغني والإفريقي التونسي. المشاكل الكبيرة التي عصفت بالنادي البجاوي من هجرة جماعية للاعبين ومشاكل مالية حرمته على بعد خطوة واحدة من بلوغ دور المجموعتين لرابطة أبطال إفريقيا، وسلب الزمالك المصري هذا الحلم من أشبال المدرب عمراني حضرات أخيرة. صفحة جديدة فتحها نادي مولودية بجاية على يد إدارة جديدة وطاقم فني جديد يقوده المدرب ناصر سنجاق، الذي كان أمام مهمة ترتيب البيت البجاوي ولو أن الأمور لم تكن سهلة للجميع. La situation était difficile, elle y est jusqu'à présent. On a vécu quand même un enfer, on a vécu quand même de bons moments et de très très mauvais moments. Quand je suis arrivé, le club était déjà au bord de la faillite. Et éventuellement, les joueurs, il y avait plein de départs, plein de bâtons dans les roues. Donc la première des choses, c'est que j'ai fait beaucoup plus. J'ai ramené le staff technique qu'il fallait pour les moments difficiles. Donc je savais que ce staff technique pourra être à la hauteur. Donc on a fait le recrutement avec les conditions qu'on avait. Donc on avait vraiment on était limité par rapport aux licences de la CAF. On avait la Coupe de la CAF à jouer. Donc on était entre deux situations, qu'on est obligé de jongler entre les deux, d'une manière qu'on puisse garder la sérénité, d'y aller et d'avancer. C'était très très compliqué. Changement de direction, changement de staff, changement de joueurs. C'est pas les moindres joueurs, c'était les joueurs les plus importants de l'équipe qui sont partis. On a géré ça comment? On s'est mis au travail. On n'a pas cherché à questionner. Puis à partir du moment où tu es entraîneur, tu as un groupe, tu le prends. Les choix, il n'y a pas. Il fallait faire avec. En plus, il y a le problème des licences CAF qui sont intégrées. Donc c'était compliqué pour nous de trouver des joueurs pour compenser les départs. Parce que le Mauve n'a pas de moyens, très peu. Et suite à ça, avec le staff, on a vraiment travaillé. Moi, j'ai vu qu'il y avait, très rapidement, j'ai vu qu'il y avait un potentiel de jeunes, beaucoup d'énergie dans l'équipe. Donc, on s'est dit, tiens, il faut qu'on travaille. Après, c'est vrai que le contexte était compliqué et il l'est encore aujourd'hui. Hein. Ça n'a pas bougé. Hein. Depuis ce qu'il y a eu en juin, on est en septembre là. C'est très compliqué ce qui se passe au MOB aujourd'hui. Mais bon, on en parlera après la finale. أنصار مولودية بجاية كانوا المعادلة المهمة في دفع الفريق قدما نحو تحقيق نتائج أفضل في هذه المشاركة الإفريقية في ظل ما عايشه ويعيشه النادي من فترات عصيبة. البجاوية لديهم طقوس معروفة في التحضير لأي مباراة كانت، سواء محلية أو إفريقية. كما راك تشوف هنا الأنصار كما شفتوا من قبل كاع راهم يحضروا بعلامات وهم يسبغوا في بجاية كاع تسبغت خضرا وكحلة. كما كنتوا تشوفوا من قبل كانوا يحضروا في الأغاني ولي ريبيتيسيون، كانوا يريبيتيو لهاد النهائي إن شاء الله
تي بي مازامبي اللي راح ندوها ان شاء الله. هذه الكاس راح ندوها باسكو باش تلحق للبيرو ما تشربش ما كاش منها. حنا مادام لحقنا فينال باذن الله لا كوب لينا وتبقى في بجايه والجزائر كومبليت فرح بها. نقولوا كنا سيفيري كان عندنا دي بروبلام هكذا في الكلوب وكاع، ما نقولوا ما الانصار كانوا يد في اليد، تعاوننا ودرنا لا ديفيرون، ما دخلناش بين شامبيونا وبين لا كوب. شور كل حاجه تجوزنا بالعقل بحبه بحبه، سورتو كيما كنا في رمضان هذا اللي فات جور ما كانت شامبيونا، دونك كنا نكونسونطرين بزاف على لي بروبليم اللي كاين في الكلوب، و ميم طون كنا نمدوا الوقت تاعنا باه يكون الكلوب هذا في القمه. البداية كانت من لقاء يونغ بويز التنزاني الذي لعب على ملعب الوحدة المغاربية ببجاية، لقاء كان بمثابة مفتاح التألق ورفع التحدي في ظل نقص التعداد. بطبيعة الحال هذيك المقابلة يعني ما نكذبش عليك كنا متخوفين منها مع رحيل جميع اللاعبين، كانوا عندنا يعني مشاكل إدارية، إدارة جديدة، الأموال كانت تخص الفريق. المقابلة هذه كانت تحت ضغط كبير مع الشعب، كان يطالب بالنتيجة إيجابية سيرتو في يعني كما نقولوا في بداية المشوار تاعك في الموسم هذاك لازم تحقق نتيجة إيجابية. حققناها احنا كلاعبين، يعني درنا اليد في اليد وكنا لازمين باش نحققوا هذه النتيجة. هذاك الماتش كنا عيانين شوية، الشامبيون غير كيما خلاص ما كانش عندها بزاف بريباراسيون شوية كنا مع بريباراتور فيزيك عادل العباني، ومن بعد باش جا سنجاق وعجالي والياس بن حاحة. ذاك الماتش لعبنا باش نربحوا، ما حبينا نربحوه وربحناه والحمد لله. كانوا لي جوار كاع داروا خدمتهم. النقاط الغالية التي حققها أشبال المدرب سنجاق ضد يونغ بويز رفعت من معنويات زملاء اللاعب بعوالي الذين تحدوا الصيام في شهر رمضان ومشقة السفر إلى غانا لمواجهة ميدياما، وتمكنوا من العودة بتعادل ثمين رفع من معنوياتهم وزاد إيمانهم ببلوغ الدور النصف النهائي لكأس الكاف. On jouait pendant le Ramadan. On était en pleine période de Ramadan. Et Rabbi Ken nous a donné encore un coup de main, un petit coup de pouce. Et on a eu sur le terrain, après la mi-temps, on a beaucoup souffert. البجاوية كانوا في مواجهة العملاق المازامبي في مباراة لعبت كل أوراقها في أسبوع واحد، وكان التخوف واضح من قبل أشبال المدرب فيدود الذي سبق وأن أشرف على عدد من الأندية الجزائرية. تخوف كان في محله بعد أن فرض البجاوية التعادل، وكان قاب قوسين أو أدنى من تحقيق الفوز، ليرد بعدها زملاء كالابا على ملعب لومومباشي بالفوز على البجاوية بهدف دون رد. لعبنا أمام موزمبيق كما قلنا غني عن التعريف. مقابلة كانت صعبة في ظروف مناخية صعبة تاني. الحمد لله احنا درنا اللي علينا. المقابلة كانت في ظروف صعبة وكنا قادرين نفوزوا بهذيك المقابلة. ضيعنا عدة فرص، الحظ ما كانش معنا، ما عرفنا كيفاش نجيروا المقابلة. بعد خسارة الأولى أمام تيبي مازامبي جاء التعثر الثاني تواليا للموب أمام يونغ بويز التنزاني بميدانه، جاعلا من مباراة ميدياما الأخيرة على ملعب الوحدة المغاربية ببجاية مفتاح تأهل تاريخي إلى النصف النهائي، وهو ما كان بعد الفوز بهدف المواجهة المصيرية. وهنا قطع تأشيرة المرور إلى الدور النصف النهائي، وغدا الحلم حقيقة.
الابن البار لبجاية، قصة عشق طويلة جمعت اللاعب فوزيايا بهذا النادي وبالمدينة التي تشبع منها التواضع والكرم، وعرف مع ناديها مولودية بجاية التألق، فكان نادي القلب. ذكريات يسترجعها فوزي اليوم من على قمة يم قرايا، رمز عراقة بجاية. أولا السلام عليكم، مرحبا بكم هنا في بجاية. صح، هي قرايا هي رمز من رموز مدينة بجاية. دونك أي واحد يحب يجي لبجاية يسقسي على يما قرايا اللي عندها اسم كبير في ماشي جوست في الساحة الوطنية، حتى الناس اللي ساكنين برا في العالم العربي ولا العالم الأوروبي يعرفوا هذه المنطقة. دونك نتشرف نكون من المنطقة هذه ولاية بجاية. والله أولا أنا بدايتي كانت من تنزلت قبل تكون في شبيبة بجاية. شبيبة بجاية لعبتها معاهم 3 سنين، وانت ما كانش عندي الحظ باش نكون معاهم ولا الفرصة باش نكون في الأكابير، وين صارت مشاكل كاع الناس على بالهم في الوقت هذا كيفاش يطلعوا لي جان سينيور، اللي عنده كتاف يطلع، اللي ما عندوش كتاف يطلع. دونك عاودت وليت لبلادي تمزريت، درت اكسيسيون ريجونال 1 ماركت 36 بيت، وين جاني كونتاكت مولودية بجاية والناس تاع بجاية سوي المسيرين تاع بجاية عندهم نظرة عليا وعاودوا عيطوا لي، والحمد لله يا ربي درت معاهم اكسيسيون، لعبت معاهم اكسيسيون، زدت لعبت معاهم عامين، عاودت رحت للسطيف والناد، عاودت وليت لبجاية وين ديت كوب دالجيري، كنت قادر ندي معاهم دوبلي، وهذا العام راني فينال كوب دي كاف. دونك جو بونس باركور تاعي مع مولودية بجاية باركور شباب، وان شاء الله نكملوا بالنهائي ونتوجوا ان شاء الله بهذا الكاس. العلامة الكاملة استحقها أنصار الموب الذين أبدعوا خلال هذا المشوار الإفريقي في نسج لوحات فنية وبعث رسائل كانت بمثابة التريات الذي أشفى الفريق من سموم ما عاشه خلال موسم طويل وشاق. قمة مغاربية بنكهة إفريقية، تلك التي جمعت مولودية بجاية بالفتح الرباطي المغربي. الوفد المغربي قاده المدرب الشاب وليد الركراكي، وكلهم إيمان بتحقيق فوز على مولودية بجاية قبل مرحلة الإياب. والصراحة احنا عارفين الماتش ما غاديش يكون سهل، الفرقة بجاية باغا تدخل ليستواغ دو كلوب ديالها، باغا توصل حتى هي الفينال. احنا شفناهم، احنا عارفين في الدار ديالهم مع الجمهور ديالهم عندهم ان ماتش و اون ايكيب كي فا نو بوزي بوكو دو بروبليم. بحق الحمد لله احنا ماجيين باش نلعبوا الكره ديالنا بحال اللي درنا من الاول من لا كوب دو لاكاف، وتا بحال اللي كنديروا في البطوله ديالنا، نجيو باش نلعبوا الكره ديالنا ان شاء الله، نفرحوا الجمهور الجزائر والجمهور ديالنا يشوفوا ان بون سبيكتاكل وكو لو ميور غاني ان شاء الله. والله احنا كنا في الاول كنا متخوفين من ماشي من الفتح الرباطي، كنا متخوفين من النجم الساحلي، عنده فريق قوي. كنا ننتظروا في المقابله الفاصله بيناتهم شكون احنا نلعبوا معاه، ومن بعد كي جات الفتح الرباطي قلنا خلاص احنا فزنا على ديجا على التوانسه، دوكا جات يعني على المغاربه الاشقاء المغاربه لازم نفوزوا عليهم باش احنا نكونوا يعني نشرفوا الكره الجزائريه. وهذاك اللي كان يعني في المقابله كانت صعيبه، ولعبنا ضد فريق ما يخفالكش باللي ما نكذبش عليك، لعبت انا في حياتي جامي لعبت كونتر فريق كيما هذاك، يعني عنده فريق قوي بزاف، عنده فرديات وعنده لاعبين ممتازين كثير.
خلق لنا عدة صعوبات، ضيع هو ثاني فرص كان قادر يعني يباغتنا في أرضية ميداننا. بشعار أن تكون أو لا تكون، حلت بعثة مولودية بجاية على الأراضي المغربية وحلمها العودة بتأشيرة التأهل إلى النهائي، تأشيرة قربت أن تضيع بعد أن تقدم الفتح الرباطي لولا دقيقة الأمل الأخيرة التي أخرج فيها اللاعب رحال بجاية من عنق الزجاجة، جاعلا من الحلم حقيقة وكاتبا اسم الموب في كتاب كبار القارة السمراء. درنا المجهود تاعنا باش نجيبو تأهل، وجاتنا ديك الفرصة والحمد لله يا ربي ما راطيناهاش وفزنا بهذاك الماتش. دونك فرحنا بزاف، وهذه تبقى في التاريخ باش فريق في 3 سنوات يلعب على كأس الكوب كاف يوصل للنهائي. دونك هذه حاجة ماشي سهلة. دونك كلاعبين حنا درنا في راسنا باش نروحوا لا فينال. الحمد لله يا ربي ما خيبناش ووصلنا اللي كنا متمنينه. ملعب مصطفى تشكر بالبليدة حاضر انتصارات المنتخب الجزائري ووفاق سطيف بطل إفريقيا عام 2014 سيكون ملعب ذهاب نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم الذي سيجمع مولودية بجاية وتيبي مازامبي الكونغولية. تيبي مازامبي النادي الإفريقي العريق الذي أضحى في الآونة الأخيرة منافسا شرسا للنوادي الجزائرية، كيف لا وهو الذي أقصي على يد وفاق سطيف في الدور النصف النهائي لكأس رابطة أبطال إفريقيا عام 2014، وحرم في العام المولي اتحاد الجزائر من التتويج بكأس رابطة أبطال إفريقيا بميدانه. السيناريو اليوم يتكرر مع مولودية بجاية الذي سيكون أمام مهمة تأكيد ما فعله وفاق سطيف بالنادي الكونغولي والثأر من إقصاء اتحاد الجزائر. Si tu veux prendre la Coupe d'Afrique, il faut que tu le montres sur le terrain. Il ne s'agit pas de les regarder comme des grands, il s'agit de bien réfléchir, de bien construire le match et de savoir que dans les matchs de finale, il va y avoir une grosse pression qui va être importante sur eux. Il faut qu'on arrive à la diluer et à la faire évacuer pour qu'on se mette dans le rôle réellement de l'outsider. Si TP Mazembe gagne, on dira que c'est normal. وي تيبي المازامبي ديجا لعبنا كونتر عليهم الي روتور، هما يعرفونا وحنا نعرفوهم، وهما لعبوا كل عام برسك يلعبوا كونتر لي زيكيب تاع الجزائر، لعبوا مع سطيف، لعبوا مع الياسما، لعبوا مع الياسما فينال. وحنا على بالنا بلي ايكيب كبيره. قلت لك وشنو حنايا نخدموا نورمال باش نخدموا ونوجدوا روحتنا باش نديروا نتيجه ونماركيو عليهم هنايا ونزيدوا نروحوا لهيه ان شاء الله، نديروا حاجه تما نديروا حاجه. والله المباراة هذه راح تكون نفس السيناريو لمقابلة فتح الرباطي. اول حاجه اللي لازم نديروها ما نتلقاوش هدف على ارضيه ميداننا، باسكو ما يخفالكش باللي مباراة العودة تلعب عنهم. احنا الهدف تاعنا الوحيد ما نتلقاوش هدف على ارضيه الميدان تاعنا، ولما لا نسجلوا هدف اللي راح يعني يخليهم هما يشكوا في رواحهم. أمازيغ الجزائر الأحرار الذين طالما شرفوا الكرة الجزائرية على يد شبيبة القبائل ها هم اليوم يعودون، ولكن بأقدام البجاوية الذين يريدون توثيق مرحلة من مراحل سيطرة الكرة الجزائرية على القارة الإفريقية. على